هو اللي قلبنا راجل و vive بابا وشيك بابا اللي قلبنا رجال. مادام مراد يدمر ايوب jamais يكمل، وباينه بابا في كتافي و vive بابا، باينة هذه، لا vive بابا. بنيه يكون في حال برك ويكون sérieux، هذا واش كاين. لا صاحبي الشيخ بابا، صاحبي خويا. انا نفرح هكذا، نفتخر ببني انا، هذا هو الصح. والصغار يطيروا، حنا اللي جانا الصغار نطيروا مازال. هو قال لك ما كاش، قولي له الصغار على عام ولا عامين خليفة تاع ديالو باذن الله. هو قال لك ما كاش يخدمها خير مني، الصغار طير. الحاج يبارك فيك، يتكل عليا الحمد لله، يتكل عليا. وعندي الشيخ خويا كبير ثاني وحده، الحمد لله. بصح حبيت نبينها له تاع هذه ما كاش، قولوا له الصغار يطيروا. انا اللي حاب نوصلها له كاع، هذا ما كان. مازال الصغار يطير، مازال طلعوا. يجي نهار اللي دير المحل ديالك. باذن الله، يا الشغل 60% حاب نفتح. راك صغير وراك كيما قلت راك طير وراك تتعب والسخانه عليك. هكذا، وكاين بزاف يعني يقولوا les gens تاعنا. هي صح، ماشي فنيانين، كل واحد كيفاه. كاين اللي يخدموها من صغار كاع، الحمد لله انا كاع صغار، كل واحد وكيفاه كيفهمها. صح les gens ما يخدموش على حساب. لا لا، ولا غير كاين les jeunes يطيروا والله. حنا كيما دوكا انا غير هو اللي كبير، حنا نخدموا كاع les jeunes صغار كاينين، ولا غير les jeunes يطير. وفروا لنا هذا ما كانوا رانا هنا، وفروا لنا ورانا هنا، وما نروحوش لاوروبا. لو كانوا يوفروا لنا نقعدوا في البلاد، ماذا بينا احنا الجزائر، ماذا بينا. الله يسلمك اختي، مرحبا بكم. les jeunes. باش نقول لهم حرفة، كيما يقول لك حرفة يدك تبقى، هو ال métier اللي يبقى، وتعلموا الحرفة هي اللي تدوم لكم. وروحوا، واش نقول لهم، صحة رمضانكم وصحة فطوركم. لا صاحبي الشيخ بابا، صاحبي خويا. انت ما شفت والو، دوكا كاميرا وكاع نقصروا كلش. ياك شفتي يما قبيلة وعشتي، وشكون يبان صغير، انا ولا هو؟ انا بان صغير، انا هو. لا مداسرين احنا. كي تكون خدام مع الشيخ باباك تصرا تصرا تصارى تصارى، لازم تولي لازم تتعامل معاه. شو راك تعامل مع واحد سما يولي صاحبك. لازم الخدمة تقول هكذا، و même هو شغل ما نكذبوش، عملنا كي ولادو كي صحابو. بزاف يا قلبو رمضان، صح سمير ما كاش اللي تابع. لا لا، وفتح لنا البيبان الحمد لله، ولا غير قلبنا رجال والحمد لله. même حنا انا في كتافو دوكا هاك تشوف بابا في كتافي. يقول لك مادام مراد يدمر ايوب jamais يكمل، هذه يظل يقولها لي، يظل يغنيها لي هذه، اني قلتها له. وباينه بابا في كتافي و vive بابا، باينة هذه، لا vive بابا. تحيلو باينة وش كيفاه، هو الصح، هو اللي قلبنا راجل. و vive بابا وشيك بابا اللي قلبنا رجال، ما نكذبوش. وهذا ال message حق السطايفيه البرايجيه، هو الصح. يبارك فيك اختي، ان شاء الله اختي، مرحبا بكم. لا لا، بالوالدين اخي هو الصح. كما في رمضان دوكا يخرج لازم تاخذ مرة، قال لك لا، كما ذاك قوله قال الرسول صلى الله عليه وسلم، قال لك لا تقل لهم اف ولا تنهرهم، لا قل لهم قولا كريما. ثم لازم وصى عليهم الله، وصى عليهم النبي، و même غير هما اللي يدوموا لك في الدنيا هذه، ما كاش اللي يدوم لك اخي. ما كانش في الدنيا تبكي عليك غير يماك، سماك maman avant tout. وباينه بابا هو الصح، هو اللي قلبنا رجال. باش نخدم بها toujours يوصل حاجة. ما ندوم لكمش، ماذا بيا نشوفكم خير مني. البارح قالها لي هذه، قال لك، قالها واحد لهنا، قالوا ماذا بيا ولادي نشوفهم خير مني، وما كاش اللي يحب يشوفك خير منه في الدنيا هذه، سما غير والديك. شتا علاه انا نهضروا على الوالدين، سما غير والديك اللي يحبوا يشوفوك الفوق الفوق الفوق. وانا ماذا بيهم نكون قريت منا، الله غالب ما قريناش. تشوفوا وليدك هكذا اليوم راهو الله يبارك، كما نقولوا ما ينكرش واش درت، واش دير حتى اللي وليدها له. نفرح، انا نفرح هكذا، نفتخر ببني انا، هذا هو الصح، هذا هو الصح. نستعرض كي نشوف واحد خدام كيما لا لا، في الاخر فاني خدام كيما هذا، ولادي ما يزيدش تعلموا ال métier هذا. تعلمت، تعبت عليهم الدراري هذا. Bien sûr تعبت، كيفاش واحد ما يتعبش على ولادو، بصح ما شاء الله خدامين قافزين فوحل، خاطين المشاكل، خاطين la jeunesse تاع les jeunes تاع هذا الوقت. راك تشوف مسكين ما يروحش الدار، ما يروحش، يبات هنا يخدم هنا، يريح هنا direct. واش النصيحة اللي تمدها له chaque fois تنصحوا بها؟ بنيه يكون في حال برك ويكون sérieux، هذا واش كاين. هذاك هو. هذا هو السر تاع النجاح، فهمتي؟ وانتم فاني مرحبا بكم عندنا هنا، عندنا هكذا اختي.